انت ليه ما روحتش يا عبد الله بعد الصلاه؟ انت عايز تنام ولا ايه يا عم طلبي؟ لا ابدا، بس انا مستغرب قعدتك. ده كلها ساعتين ثلاثه والنهار يطلع وتقوم تفتح محلك، ولا انت ناوي تواصل من غير نوم؟ انا مستريح اكتر وانا في بيت ربنا. مالك يا عبد الله؟ انت ليه نافر من بيت ابوك ومش عايز ترجع له؟ من غير ما تتكلم، عينيك قالت كل حاجه. القلب اللي ما يعشقش يعيش اكتر. انا فقرت يا عم طلبي. تسمع نصيحتي؟ اسمع وانفذ. املأ قلبك بحب الله وهو يغنيك عن سواه. انا حاسس ان انا اتعس واحد في الدنيا. ده امتحان يا عبد الله. وجود هند معاك في البيت امتحان من ربنا ليك. بس ده ظلم. انا مش قادر استحمل وخايف اضعف. لا ما تخافش، قرب من ربنا، صلي، اقرا قرآن كتير، ما تديش فرصة للشيطان يأثر عليك. إبليس ده زي الفحمة، إذا ما حرقكش هيسودك. عبد الله، انت هنا وانا قاعد انادي عليك تحت البيت بقالي ساعة محدش عبرني. بالراحه يا رمضان، خير في ايه؟ اخوك رشاد بيحمل البضاعة اللي في المحل والمخازن. انت بتقول ايه؟ او المصحف. وهو رشاد هيعمل كده ليه؟ روح يا ابني شوف ايه الحكاية. يلا يلا عبد الله. لا حول ولا قوه الا بالله. ايه اللي انت عملته ده يا رشاد؟ عايز ايه يا عبد الله؟ عايز اعرف ايه اللي انت حببته في المحل ده. ما تحترم نفسك يا عبد الله. مش لما تبقى تحترم نفسك انت الاول يا شيخ ابقى احترم. ايه؟ في ايه يا ولاد عبده النني؟ يابا رشاد حمل البضاعه اللي كانت في المحل واللي في المخزن وعربيات شالتهم ومشيت من شويه. جرايه يا عبد الله، انت بتسخن ابوك عليا؟ ما هو انت بصراحه تصرفاتك بقت مريبه يا رشاد. ايه الحكايه يا رشاد؟ يابا ده المحل والمخزن ما فيهمش قشايه. الكلام اللي بيقوله اخوك ده مظبوط يا رشاد؟ ايوه يابا، بس انا مش حرامي زي ما هو عايز يفهمك. انا لا سرقت المخزن ولا سرقت المحل. امسك يابا، دي فلوس البضاعه كلها، عد فلوسك، شوف رشاد الحرامي خد منها حاجه ولا لا. انا ما قلتش انك سرقت الفلوس يا رشاد. امال ايه الحكايه يا عبد الله؟ يابا العربيات اللي خدت البضاعه دي فيها ناس تبع الشركه. شركه؟ شركه ايه؟ الشركه اللي حطت ايديها على البحر. يا عم بحر ولا جو، انت مالك؟ ناس عايزه بضاعه يابا وانا بعتها لهم قد سعرها مره ونص. فين المشكله؟ انا مش فاهم. لا مشكله، ومشكله كبيره قوي. هو لازم تركبني الغلط؟ يعني برضه هتتلكك لي حتى ولا جاي في مصلحتك؟ انت ايه؟ ما بتفهمش؟ مفيش مخ؟ ما سألتش نفسك هما بيعملوا كده ليه؟ عايزين يفضوا المحل والمخازن ليه؟ ويدفعوا قد تمن البضاعة مرة ونص؟ شيء ما يخصنيش طالما كيشوا. وبعدين شركه يعني فيها موظفين وعمال، اكيد هيوزعوا البضاعه عليهم. هم موظفين في شركة زي دي مستنيين بضاعة عبده النني يا حمار؟ الله، ولا اثبتوا الغلط يابا. هو انت لسه شفت الغلط؟ انت متعصب ليه؟ ما الناس دافعه كاش والفلوس في جيبك. الشركة دي جاية تستولى على العزبة. احنا مالنا؟ احنا مالنا؟ احنا مالنا؟ انت ما عندكش نخوة؟ طب يابا اعتبرهم زبون زي اي زبون. البضاعة اللي في المحل مش ملك لوحدي، دي ملك الناس كلها، ملك أهل العزبة، الناس اللي وثقت فينا وفي ذمتنا ومعتمدين علينا نوفر لهم اللي هم عايزينه. لو حد جه دلوقتي يطلب أي حاجة نقول له إيه؟ مفيش، بعناها. نهار اسود، امال احنا فاتحين ليه؟ فاتحين عشان نخدم الناس يا ابن لواحظ. يابا انت مش عايش في الدنيا؟ ايه؟ ما تشوف التجار جنبك بتعمل ايه؟ الناس دلوقتي سيدها القرش. إلا إحنا سيدنا الشرف والنزاهة والسمعة الطيبة. حلو قوي الكلام ده، بس هناك بقى عند هسوس وانت بتشرب عناب، لكن في الواقع ما ياكلش عيش الكلام ده. يابا اتطور، تفكيرك ده هو اللي جابنا ورا، هو اللي خلى المحل ده يفضل صغير خندق. ما تبص العرفه، بص الخراشي، مش ولاد عمك ومن سنك؟ شوف هما فين وانت فين. اخرس يا واطي. صلي على النبي يابا، ما تعصبش نفسك. اسمع يا عبد الله، خد الفلوس وانزل اسكندريه دلوقتي، اتصرف لنا في البضاعه. حاضر يابا.